مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. السلام عليكم. اولا تودوس. اليوم غنقترح عليكم واحد لاكتيفيتي اللي تقدروا ديروها مع لي بيتي زونفون ديالكم بمناسبه حلول شهر رمضان الكريم. Como veis, se está acercando el Ramadán. Es un mes muy sagrado para nosotros y para los musulmanes. Pues he pensado de hacer una actividad, una manualidad con mi niña para así conocer muchísimo mejor el Ramadán. Pues como no se vende el calendario de Adviento en el mercado, pues he pensado, ¿por qué no lo haremos aquí en casa? Pues solamente tenéis que ver el vídeo hasta el final, seguro que os gustará el resultado. Hola, niñas y niños. Hoy vamos a hacer el calendario del Ramadán. ¡Yupi! Donc, كيف ما قلت لكم سلمى اليوم إن شاء الله بإذن الله on va créer le calendrier ديال رمضان. الله يدخلوا عليكم ولينا بالصحة والسلامة وبرفع هذا الوباء يا ربي. دونك بيان سور كنبغيو نديروا واحد لومبيونس رمضانيسك. بيان سور اترافير هذا لو كالندريي on va transmettre plusieurs messages للاطفال ديالنا باش يعرفوا بيان سور لا ريليجيون ديالهم، الثقافة، لي تراديسيون. دونك و بيان سور غادي يكونوا دي بيتيت سوربريز اللي غيفرحوا بهم بزاف. دونك خليكم معنا حتى لا فان ديال الفيديو باش ان شاء الله نصاوبوا اونصومبل هاد لو كالندريي. Pues vamos a comenzar la manualidad. ¡Yupi! ¿Qué necesitamos para hacer el calendario? Necesitamos esta. Es el papel de fieltro. Sí, creo que es Eva, ¿no? No es Eva, es fieltro. Bueno, نحتاجوا هاد لو بابيي. Un filtro. بيان سور كل واحد على حسب تقدروا ديروا حتى البابيل ديال غوما ايفا. Es de color lila. Sí. El nuestro. También tenemos por aquí bolsitas blancas, ¿no lo veis? Para poner cositas adentro. لأن هاد لي بواط صغيورين اللي نديرو فيهم بيان سور لي سوربريز. داكور. Y también tenemos por aquí más. مزيان بهاد الشكل بيان سور. Así se hacen. Mira chicos, así se hacen, se pone esto aquí y ya están hechas las bolsitas, ¿vale? من بعد غنديرو فيهم لي نيميرو ديال 30 جور ديال رمضان. داكور. Aquí tenemos cositas del Ramadán, dibujos, la luna, Sí. estrellitas. Por aquí tenemos también como esto. عندنا هنايا لو ديسان ديال لا موسكي وبيان سور هنا عندنا رمضان كريم. يعني هذه خرجتهم من De la impresora. Eso. Vamos acá. Y también necesitamos como diamantitos, así, mirad. Tenemos lilas y de colorines y estrellas y perlas.
لي بيرل باش نزوقو. estrellitas. Y también por aquí tenemos letras para nombres o para algo así. وهنا باش بيان سور نكتبوا رمضان كريم. المهم بيان سور كل واحد على حسب الابداع ديالو. Para que lo escribamos. Aquí hay puntos, interrogantes. Muy bien. Cosas así. دونك نبداو ان شاء الله. Empezamos. Vale, vamos a empezar. Pues para la silueta hemos puesto este lila pero con brillantina. Esto lo ponemos, esta foto la ponemos aquí y vamos a reseguirla con lápiz y después la cortamos. بيان سور هنا خدينا الرسم ديال الجمع وغادي نرسموها على هاد البابي بايتي كوم سا باش نديرو لا ديكوراسيون. و ابري بيان سور قلت لكم قبل راه ما قلت لكمش قبل كنحتاجو حتى لا سيليكون. No hemos dicho la Sí, silicona, la silicona. de pistola. داكوغ دونك سلمى دابا غترسم. برافو سلمى برافو سي تري بيان. انا غنمشي شويه. برافو سلمى. دونك هاد لي تيب ديال لي زاكتيفيتي راه كيعجبوا بزاف الاطفال ديالنا وسورتو دابا في لو موا د رمضان. Chicos, esto necesita mucha paciencia. انا غنعاونها شويه. Pues ahora con ayuda de un adulto vamos a retallarlo. ¿Vale? Vamos a ver. Mirad cómo ha quedado. Ya la tenemos. Ahora vamos a hacer las bolsitas. Vamos a poner los números con un rotulador lila. دونك كيف ما شفتوا غادي ناخذوا هاد لي بيتيت بواط وبيان سور غادي نديروا فيهم لي نيميرو. غنديروا 30 جور ديال رمضان. داكوغ دونك هاد لي بواط هما كيف ما شفتوا راه خديتهم من عند يعني من هاد لي بوتيك اللي كيبيعوا هادشي ديال لي طرافو مانويل. دونك كل واحد بيان سور على حسب. تقدروا ديروا حتى دوك لي زونفلوب حتى هما كيجيو زوينين. انا عجبوني هادو دونك كنعملوا هكذا كوم سا وكيتسدوا ونعملوا فيهم بيان سور لي سوربريز Ay, chicos. ولا دي نوت. يعني بيان سور انا غندير فيهم بليزيور شوز دي كيستيون لي طاش اللي تقدر دير في الدار دي فيرسي ديال الكورون. يعني غادا نستغل بيان سور لو موا د رمضان باش بيان سور تعرف بليزيور شوز على هاد لو موا ساكري. Mari, comienza a hacerlo. سي Venga, el número ¿Cuál número va a ser el 1, chicos? 1 vamos a poner. Vale, aquí vamos a poner el 1 a ver si son 2. No, son 1 aquí. D'accord. Vale, sí, sí, vale. 1 ponemos aquí. Vamos a poner el número 1. Donc 1. Donc 2. 2, 3. Donc si son números 2. دونك هي اللي غتعمل لي نيميرو كوم سا غدير لا براتيك ديال لي نيميرو. دونك كيف ما كتشوفوا راه سلمى كدير لا ديكوراسيون ديال نتوما راكم عرفتوا لي زونفون كيحماقوا على هادشي ديال لي بيرل وهادشي ديال البوربو. دونك بحال هكذا كوم سا نقدروا نديروا الزواقات اللي عجبنا. دونك هنا نديروا باغ اكزومبل لا لون نديروا هذا ليطوال بون داكشي على حسب الابداع ديال لي زونفون. Décoration ديال لي بواط ديالنا. Hemos acabado la decoración nuestra y mirad qué chuli ha quedado. Este es el número 1. المهم 1 سي المهم سلمى راه بدات لا ديكوراسيون. دابا بيان سور غادي نلصقوهم بلا سيليكون في البابيي. داكوغ azul. Sí, queda azul. Vale, pues aquí. Bueno, ya hemos acabado los numeritos y ahora ya hemos escrito Ramadán Karim y ya hemos puesto Y aquí como otro una color. cosita y estamos poniendo A ver. estrellitas de decoración. ¿Vale? Venga, ahora esta Un lila. color último y está aquí. Esta lila. ¿Y del otro lado lo hacemos o no? No sé.
فوالا كاين سكي داك فوايي. هذا هو لو ريزولتا فينال ديال الكالندري ديالنا. فريمون انا عجبني بزاف، سورتو هاد الموسكي اون باييت. هنا كتبنا رمضان كريم اون arabe بيسكو ما عندناش بزاف ديال ليسباس. وهنا عملنا لي 30 جور ديال الشهر المبارك. فريمون الكالندريي صوبات وسلمى وكانت فرحانه بزاف بزاف. دونك هذه هو لامبورطونس ديال هاد لاكتيفيتي، هي اننا كنوجدوا الاطفال ديالنا انهم حتى هما كيفرحوا بهذا الشهر المبارك، و اترافير هاد لو كالندريي غيتعرفوا على بليزيور شوز، وكل نهار غيكونوا فرحانين ملي غيفتحوا لا سوربريز. Mi madre no sé lo que me va a poner en el calendario. Es muy chulo. Lo hemos hecho muy guay, pero lo que estoy muy impaciente es que mi madre me esconda preguntitas, cosas que tengo que hacer, resolver como algo, como me pone un rompecabezas y lo tengo yo que resolver, algo así. المهم حنا اللي غادا نديرو هنايا نديرو غندير دي كيستيون، De juguetitos. des surprises bien sûr. Tengo también tener que resolver pruebas. Bien sûr. او autre chose شنو هو رمضان، ملي كنبغيو ناكلو شنو كنديرو. دونك Sí. بزاف Y también mi madre me pudo elegir el postre en una pregunta, así que estoy muy... Y vas a hablar por un eso. poco en árabe, vas a hablar شويه en arabe. Pero leer yo no sé, ¿eh? Pero bueno, vas a aprender porque si no, no vas a tener sorpresa. Si no, bien sûr, ما غاديش تاخد la surprise. D'accord? دابا سلمى ملي نزلت لتحت جو بروفيت باش ندير لي بيتي سوربريز في لي بواط. دونك انا ديجا شي حوايج كنت شارياهم كانوا عندي في الدار، وحوايجات اخرين كنت ما خديتهم. باغ اكزومبل هاد المينتوس خديته في حجم صغير بيسكو لي بواط راه شفتوهم صغارين، دونك راه كيبغيوهم بزاف لي بيتي زونفون. خديت هاد لي بيتي شوكولا هادو ديال لينكورن حتى هما. عندنا لي سوسات، بيان سور كل واحد على حسب داكشي اللي كيبغيو البنيتات ولا الوليدات. خديت لهم هاد الطوابع هادو فيهم دي ايموجي بالنسبه لي بيتي زونفون. باغ اكزومبل كيعملوا اكتيفيتي وباش كتفرحيهم كدير لهم ديك لا موتيفاسيون، دونك كتعملي لهم دونك كوم سا وراه كيفرحوا بزاف. كيف ما شفتوا انا راه عندي بزاف غير لا كولور روز ليلا فيولي موف بيسكو البنات كيبغيو هاد لي كولور. عندي هنايا باغ اكزومبل في ليل 27 نعمل لهم هاد الفلوس بحال هكا، ونهار العيد بيان سور حتى هما ندير لهم في لابواط دي تروك صغيورين بحال هكا. خديت لهم هاد الكيكات صغيورين، راه كتعرفوا البنيتات كيمشيو لي تروك ديال لي مامون، دونك باش ما يمشيوش للماكياج ديالي. وخديت ليهم هنايا فليلات هكا يحتاجوهم بيان سور نهار العيد، سواء في رمضان سواء في لي فيت، حويجات صغيورين يعني راه سي لو جيست. خديت هاد المفيفيخات حتى هما، وبيان سور هنايا لي زاكتيفيتي اللي غادي يعملوا. انا درت دي نوت كتبتهم دي نوت. باغ اكزومبل لو بروميير جور باغ اكزومبل باش على حسب هنا انا عملت ليها هنايا بسم الله باش تهضر شويه بالعربيه، يعني اون بروفيت باش تعرف بليزيور شوز في هاد لا بيريود ديال رمضان. دونك هنايا عندنا مثلا رمضان كريم اون arabe مبروك العيد. هنا عملت بزاف د الحوايج. باغ اكزومبل عندها تقرا واحد الفيرس دو كوران سوره الفاتحه اون arabe. ليلة القدر يعني في ان شاء الله في ليل 27 باذن الله. عندنا هنايا لي سكونديتي يعني تلعب يعني غميضه مع لا فامي، يعني بيان سور كل واحد على حسب لي زاكتيفيتي اللي يبغي يعمل مع لي بيتي زونفون ديالهم. وهاد لي تروك كلهم بيان سور دابا نعملوهم في هاد لي بواط. عملت لهم حتى هاد بالنسبه لنيله حتى هي غندير لها هاد لي تروك باش ترسم هي وسلمى.
العشاء عملت لهم ليلة القدر، كم سنعرف فيها على هاد الليلة المباركة ونعمل لهم الفليلات اللي غيستغلوهم هذاك النهار ان شاء الله باذن الله. دونك بقى لي رمضان مبارك، يعني لو 30 سوا لو 29 سوا لو 30، انا غنعمل في لو 30. وكيف ما ولفونا والدينا كانوا كيعطيونا هاد الفلوس، دونك انا عملت لهم الفلوس اون شوكولا. Es el mismo principio que el calendario de Navidad. وهذا هو الريزولتا. نتمنى تكون عجبتكم l'idée. Así se puede, por ejemplo, enganchar de esta manera en las habitaciones de nuestros niños. نقدروا نديروه في l'entrée ديال la maison bien sûr, ou la chambre ديال les petits enfants. كما شفتوا ها حنا خلقنا الجو الرمضاني السبيريتويال كيف ما كتشوفوا باشياء بسيطه اللي كنقدروا نعملوهم مع لي بيتي زونفون ديالنا. عملنا لو كالندري ديال رمضان، عملنا شويه ديال الاضواء، درنا لا ديكوراسيون دي فوتو، كذلك طلقنا شويه ديال العود. ضروري رائحه العود والتباخره في ليله رمضان. دونك ما بقى لي غير نقول لكم رمضان مبارك عليكم وعلينا وعلى جميع الأمة الإسلامية. نتمنى بيان سور هاد لا فيديو يعجبكم كيف ما عجب ما بتيت سلمى. ¿A Sí. Mami, huele espectacular este y este. Ay, cuando lo huele es un olor como colonia o algo así. Huele bien, mamá. Del oud, oui. Esta es mi hermanita pequeña. Huele súper mega bien. A vosotros si lo oleríais también os gustaría mucho el olor. Pues me gusta mucho la decoración del Ramadán. اش غنقولوا لهم؟ رمضان مبارك سعيد على جميع المسلمين. Sí, feliz Ramadán. Sí. Nos vemos hasta el próximo vídeo. Tenéis que suscribiros, darle a la campanita y darle muchos likes. Adiós, os veo en el próximo vídeo. دونك نشوف ان شاء الله في لا بروشين فيديو بافكار جديده ان شاء الله. مع السلامه. Adiós, nos vemos en el próximo vídeo.